تعالوا بينا النهاردة نعمل 3 عصاير رمضانية حلوة قوي رمضان وبدون سكر وحاجة كده بقى تحفة التحفة. أول عصير هنعمله هو بديل الفيمتو. هنجيب كده كوباية من الكركديه وننزل عليها بمية مغلية علشان تطلع المزازة واللذاذة بتاعت الكركديه، ولازم مية مغلية مش مية من الحنفية يا جماعة. هتسيبيها كده ساعة وبعد كده هتجيبي الزبيب بتاعك، يفضل الزبيب يكون أحمر، بس أنا ما كانش عندي مفيش مشكلة، هستخدم الزبيب المتوفر عندي وهو كان الزبيب الأصفر بس ما بيبقاش مسكر قوي. المهم ان احنا هننزل عليه بميه مغليه علشان ينزل بقى كل السكر اللي فيه وكمان يطرى. بعد ما ننقع الكركديه هنجيب بقى نصفيه كده وننزل بيه على الخلاط، وننزل كمان معاه بالزبيب اللي احنا نقعناه وزاد ونفش وبقى تحفة التحفة. طبعا الزبيب ده هو هيبقى بديل السكر بتاعي، طبعا سكر طبيعي وحاجة كده في منتهى الجمال. وده اول عصير بديل الفيمتو، طبيعي وصحي وتحفة التحفة. انزلوا بقى حالا في الكومنتات وقولوا لي تسلم ايدك يا شوشو، ويلا بينا ندخل على العصير التاني. هجيب هنا 4 جزرات وابشرهم بالمبشرة. هنعمل النهاردة العصير في الخلاط من غير ما نسلقه ومن غير بقى الادوات بتاعة الجزر التقيلة ديت، وحاجة كده في منتهى الجمال. هجيب البرتقان البلدي وابتدي اقطعه 4 تربع واقسمه كده من النص عشان اطلع اي بذرة فيه، ودي اسهل طريقة هتخلصي كمية كبيرة جدا جدا جدا. بصوا في ثواني. وكده بقى عندي بقى البرتقان قطعته شلت منه البذر، وكمان الجزر بشرناه. هنضربهم بقى في الخلاط، وعايزه اقول لكم هتعملي احلى عصير برتقان بالجزر في منتهى الجمال، من غير بقى عصاره ومن غير ما تسلقي الجزر وتفقدي الفوائد بتاعته. حاجه كده بقى تحفه التحفه، جربوها تدعولي. وبكده طبعا الجزر مسكر فسكر لنا البرتقان بتاعنا، بدون سكر عملتي احلى عصير فريش صحي تحفة التحفة. كل سنة وانتم طيبين ويعود عليكم الأيام بخير يا رب. ننزل بقى في الكومنتات ونقول لشيماء تسلم ايدك يا شوشو. ندخل بقى على العصير التالت. هنجيب هنا التمر بتاعنا بعد ما ننقعه خلاص كده، ده يعني سكر طبيعي تحفة التحفة. وهننزل بالحليب ونضرب كده في الخلاط. ممكن تزودي بقى فانيليا، ممكن تزودي كريمة لباني، ممكن تزودي معلقتين كده كريم شانتيه. تحفة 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 تحفة. هتبتدي بقى تصفيهم ويبقى عندك حليب بالتمر خطير يا جماعة، سكر طبيعي صحي 100% بدون سكر نهائي، حاجة كده في منتهى اللذاذة والجمال. اتمنى بقى فيديو النهاردة يكون عجبكم والعصاير بتاعتي عجبتكم. لو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وشير وكومنت جميل، واحفظوا الفيديو ان انتوا تاخدوا شير عندكم. بحبكم. تعالوا بينا النهاردة نعمل 3 عصاير رمضانية حلوة قوي رمضان وبدون سكر وحاجة كده بقى تحفة التحفة. أول عصير هنعمله هو بديل الفيمتو. هنجيب كده كوباية من الكركديه وننزل عليها بمية مغلية علشان تطلع المزازة واللذاذة بتاعت الكركديه، ولازم مية مغلية مش مية من الحنفية يا جماعة. هتسيبيها كده ساعة وبعد كده هتجيبي الزبيب بتاعك، يفضل الزبيب يكون أحمر، بس أنا ما كانش عندي مفيش مشكلة، هستخدم الزبيب المتوفر عندي وهو كان الزبيب الأصفر بس ما بيبقاش مسكر قوي. المهم ان احنا هننزل عليه بميه مغليه علشان ينزل بقى كل السكر اللي فيه وكمان يطرى. بعد ما ننقع الكركديه هنجيب بقى نصفيه كده وننزل بيه على الخلاط، وننزل كمان معاه بالزبيب اللي احنا نقعناه وزاد ونفش وبقى تحفة التحفة. طبعا الزبيب ده هو هيبقى بديل السكر بتاعي، طبعا سكر طبيعي وحاجة كده في منتهى الجمال. وده اول عصير بديل الفيمتو، طبيعي وصحي وتحفة التحفة. انزلوا بقى حالا في الكومنتات وقولوا لي تسلم ايدك يا شوشو، ويلا بينا ندخل على العصير التاني. هجيب هنا 4 جزرات وابشرهم بالمبشرة. هنعمل النهاردة العصير في الخلاط من غير ما نسلقه ومن غير بقى الادوات بتاعة الجزر التقيلة ديت، وحاجة كده في منتهى الجمال. هجيب البرتقان البلدي وابتدي اقطعه 4 تربع واقسمه كده من النص عشان اطلع اي بذرة فيه، ودي اسهل طريقة هتخلصي كمية كبيرة جدا جدا جدا. بصوا في ثواني. وكده بقى عندي بقى البرتقان قطعته شلت منه البذر، وكمان الجزر بشرناه. هنضربهم بقى في الخلاط، وعايزه اقول لكم هتعملي احلى عصير برتقان بالجزر في منتهى الجمال، من غير بقى عصاره ومن غير ما تسلقي الجزر وتفقدي الفوائد بتاعته. حاجه كده بقى تحفه التحفه، جربوها تدعولي. وبكده طبعا الجزر مسكر فسكر لنا البرتقان بتاعنا، بدون سكر عملتي احلى عصير فريش صحي
تحفة التحفة. كل سنة وانتم طيبين ويعود عليكم الأيام بخير يا رب. ننزل بقى في الكومنتات ونقول لشيماء تسلم ايدك يا شوشو. ندخل بقى على العصير التالت. هنجيب هنا التمر بتاعنا بعد ما ننقعه خلاص كده، ده يعني سكر طبيعي تحفة التحفة. وهننزل بالحليب ونضرب كده في الخلاط. ممكن تزودي بقى فانيليا، ممكن تزودي كريمة لباني، ممكن تزودي معلقتين كده كريم شانتيه. تحفة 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 تحفة. هتبتدي بقى تصفيهم ويبقى عندك حليب بالتمر خطير يا جماعة. سكر طبيعي صحي 100% بدون سكر نهائي. حاجة كده في منتهى اللذاذة والجمال. اتمنى بقى فيديو النهاردة يكون عجبكم والعصاير بتاعتي عجبتكم. لو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وشير وكومنت جميل، واحفظوا الفيديو ان انتوا تاخدوا شير عندكم. بحبكم.